صوت الناس رسالة إلى المسؤولين في مصر. النهاردة معانا صرخة مواطن. اتعرف عليك؟ محمود محمد عبد الخالق من اهالي شبرا الخيمه اول. انا شكوتي ان بقالي اكتر من 15 سنه كنت معين في مشروع مواقف السيارات، وبسبب ان انا لقيت سلبيات في العمل وكده ابتديت انوه عليها وطالب بالمسؤولين ان هم يعدلوا عنها ويحاربوا الناس اللي هي الفساد اللي موجود. ما كان جزائي الا انا تم فصلي، وعملوا لي ورق مزور ان انا اتفصلت غياب وانا ما انقطعتش عن العمل ولا حاجه، وطلع لي قرار بالفصل. وعلى مدار المده ديت من ساعه ما كنت معين لحد وقتنا هذا وانا بجري اكتر من مدير مشروع، سواء قبل الثوره او بعد الثوره، اخد منه تاشيره ارجع المشروع ما يرضاش يوافق بيها. لاخر حاجه دلوقتي يقول لي السن، ارجع للسن يجيب لي استثناء للسن، مفيش. اخر حاجه بعد شكوتي وتقديم شكوتي لصوت الناس، حضرتك كنت بتصور مع محافظ القليوبيه ودخلنا له بالشكوى وادانا تاشيره عليها اني بعرض على الشؤون القانونيه ولا مانع من العوده. السيد بتاع الشؤون القانونيه انا رحت له رد عليها بكل سخريه واستخفاف وقال لي انسى ومع الف سلامه. حتى انا طلبت صوره الشكوى اللي انا مقدمها ما ردش عليها رد كويس طبعا، وخدت بعده ومشيت من قدامه. والمحافظ كاتب لي ان لا مانع من العوده. طب المحافظ ده رئيس جمهوريه المحافظه، مش من حق ان القرار بتاعه يتطبق ولا الحل ايه؟ انت لما التاشيره دي ما مشيتش، تاشيره السيد المحافظ، رجعت للسيد المحافظ عرفته ان التاشيره ما مشيتش؟ رحت لمدير مكتبه قال لي انسى الموضوع ده، برضه ده موضوع بايد رئيس الوزراء من ايام رئيس الوزراء السابق، واحنا شايفين دلوقتي والوقت الحالي فيه واللي احنا فيه والجو اللي احنا عايشينه دلوقتي ان الوزاره قايمه تشتغل بتشكيلها الجديد، والسيد ابراهيم محلب شغال وبيدي كل واحد حقه ومش عايز محسوبيات. انا بطالب بحقي، مش عايز محسوبيات. انا بطالب بحقي ان انا من حق الدستور الجديد بيكفل لي ان انا لازم يكون لي وظيفه ويكون لي عمل ولقمه عيش. طب انا اروح فين عشان اتكلم وصوتي يعلى؟ ابقى انا اتدفن في 7 ارض؟ صوت الناس رسالة إلى المسؤولين في مصر.